يحكم لا معقب لحكمه، والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. في هذه الآية الكريمة وما بعدها تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم حينما تألم صلى الله عليه وسلم من عدم استجابة كفار قريش لدعوته صلى الله عليه وسلم، فالله جل وعلا يخبره بأن ما عليه قد أداه، وما بقي فهو إلى الله جل وعلا، فلم تقصر في البلاغ، قد أديت ما عليك، وما بقي يقول الله جل وعلا إلينا. وقد توعدناهم بالعذاب في آيات سابقة، توعدهم الله جل وعلا بقوله: لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق. وآيات أخر سابقة تبين ما توعدهم الله جل وعلا به من العذاب، وكأنهم لجهلهم استبطأوا العذاب وطلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم أن يعجل لهم ما وعدهم به من العذاب. استبطأوا ذلك وطلبوا التعجيل جهلا منهم وحمق وتعنت، فالله جل وعلا يخبره بأن العذاب الذي توعدهم الله جل وعلا به واقع، وليس مرتبطا بذاتك يا محمد، ليس مرتبطا بك. قد يريك الله جل وعلا شيئا من عذابهم، وقد يتوفاك الله قبل أن يريك عذابهم. فالعذاب الذي توعدهم الله جل وعلا به واقع، وقدره ووقته محدد عند الله جل وعلا، فقد تطلع على شيء منه في الدنيا، وقد يتوفاك الله بعد تبليغ الرسالة قبل أن ترى عذابهم، فالذي إليك قد أديته، وما إلى الله جل وعلا فهو محدد بوقت. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. إن ما نرينك، ما هذه ليست شرطية ولا موصولة، ويعبر عنها بعض العلماء بقولهم صلة تأدبا مع القرآن، ولا يقولون زائدة، وبعضهم يقول زائدة وليس معنى ذلك أنها زائدة لا معنى لها،
وإنما أنها لم تكن اسم موصول ولا اسم شرط، وليست من الأسماء التي لها معاني في القرآن، وإنما هي صلة جيء بها لتحسين الكلام، وقد تدل على معنى الله جل وعلا أعلم به. وتحليل كل الكلمة: وإن نريك بعض ما نعدهم أو نتوفينك. إن أريناك شيئا من عذابهم أو توفيناك قبل أن تراه فإنما عليك البلاغ، الذي عليك قد أديته ولم تقصر في التأدية، فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. التعذيب والمحاسبة إلى الله جل وعلا، عليك تبليغ الرسالة وقد بلغت ما أمرت به، فلقد بلغ صلى الله عليه وسلم البلاغ المبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم من العذاب، وقد أراه الله جل وعلا شيئا من عذابهم، وذلك في وقعة بدر وفيما بعدها، ونصر الله جل وعلا له، ودخوله مكة فاتحا منصورا عليه الصلاة والسلام، ثم تفضله صلى الله عليه وسلم على صناديد ورؤساء وكبار مكة بقوله عليه الصلاة والسلام وهو واقف بباب الكعبة خطيبا وهم يستمعون له: ما تظنون أني فاعل بكم، يعني لما قدمتم من الأعمال السيئة. قالوا: أخ كريم وابن أخ كريم. فقال عليه الصلاة والسلام تكرما منه: اذهبوا فأنتم الطلقاء. فقد أراه الله جل وعلا شيئا من عذابهم ونصره عليهم وأيده جل وعلا، فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها؟ أولم يروا، كثيرا ما يأتي حرف العطف الفاء أو الواو بعد أداة الاستفهام، همزة الاستفهام: أفلم، أولم. فحرف العطف يكون عاطف على مقدر دخل عليه حرف الاستفهام، وتقدم لنا مثل ذلك قريبا: أفلم. أعموا ولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. في هذا توبيخ ولوم للكفار لعدم استجابتهم لمحمد صلى الله عليه وسلم
مع وجود الأدلة القاطعة على صدقه عليه الصلاة والسلام. أعموا ولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها؟ نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، ننقص ديار الشرك والكفر، نقلمها، نقضي عليها شيئا فشيئا، تدخل القرى واحدة إثر الأخرى في الدين الإسلامي، ويضمحل الشرك والكفر. أليس هذا دليلا قاطعا على تأييدنا لمحمد صلى الله عليه وسلم، وأن أمره في ظهور، ويوشك أن يدخل عليهم فاتحا، فلا يبقى دار مشركة. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، تدخل الديار في الإسلام تباعا، ولم يبق إلا دارهم مكة يوشك أن تفتح. ففي هذا إلزام لهم بالاعتراف بمحمد صلى الله عليه وسلم، وأن أمره ظاهر لا محالة بتأييد من الله جل وعلا. ننقصها من أطرافها يعني تدخل في الدين الإسلامي واحدة بعد الأخرى. وهذا قول جمع من المفسرين رحمهم الله، ولعله الذي يشهد له سياق الآية ما قبلها وما بعدها. وقال بعض العلماء: نقص الأرض من أطرافها بموت العلماء والخيار. وقال بعضهم: نقص الأرض خراب القرى أو خراب بعضها ووجود العمران في بعضها الآخر. والسياق يشهد بالتفسير الأول، لأن الاستفهام للتوبيخ لكفار مكة، فهم يوبخون على تأخرهم عن الدخول في الدين الإسلامي، وعن عدم استجابتهم لمحمد صلى الله عليه وسلم. ننقصها من أطرافها. قال بعضهم: الأطراف تطلق ويراد بها العلماء والخيار والأشراف، ونقصها نقص الأرض ليس بذهاب بعض الأرض وإنما بذهاب الخيار. والله يحكم لا معقب لحكمه، يعز من يشاء جل وعلا، ويذل من يشاء جل وعلا، يظهر من شاء ويقضي على من شاء، فهو جل وعلا الفعال لما يريد. والله يحكم، يقضي بما شاء جل وعلا، لا معقب لحكمه. المعقب
هو الذي يتتبع الشيء بعد وجوده فيقره أو ينفيه، أو يقر بعضه وينفي بعضه، يعني يتتبعه، يلقي عليه نظرة هل هو صالح أو غير صالح. هذا المعقب. والله جل وعلا لا معقب لحكمه، لا أحد يرد ما حكم الله جل وعلا به، ولا أحد يستطيع أن يزيد على ما حكم به، ولا أحد يستطيع أن ينقص شيئا عما حكم الله جل وعلا به. والله يحكم لا معقب لحكمه، وهو سريع الحساب، يحاسب عباده على أعمالهم بسرعة، فمن يستحق الثواب يثيبه جل وعلا، ومن يستحق العقاب يعاقبه إن لم يعفو جل وعلا عنه، وهو سريع الحساب في محاسبته لعباده. يقول الله جل وعلا: وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار. قراءة أخرى سبعية. يقول تعالى: وقد مكر الذين من قبلهم. كفار قريش أرادوا المكر بالنبي صلى الله عليه وسلم، كما قال الله جل وعلا: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك، هم تشاوروا واجتمعوا سرا كيف يفعلون بالنبي صلى الله عليه وسلم، اجتماعهم في دار الندوة وحضور الشيطان معهم. ماذا يفعلون؟ لأنهم رأوا كثرة من يتبعه عليه الصلاة والسلام وأن أمره في ظهور، فتشاوروا. قال بعضهم: نرمي به في السجن ونغلق عليه الأبواب ولا نطعمه ونسقيه إلا قليلا حتى يموت في سجنه. فقال الشيطان لهم: ليس هذا برأي، يكثر أتباعه فيأتون ويخرجوه رغم أنوفكم، لكن انظروا في أمر غير هذا تقضون به عليه. قالوا: ننفيه في الأرض، نطرده. إن ظهر وصار له شأن وعز وتمكين فهو ابننا وصاحبنا واحد منا، وإن هلك في البرية أو أتاه من يقتله استرحنا منه. فقال الشيطان اللعين: هذا ليس برأي، إذا خرج أثر على الناس. ألا ترون حلاوة منطقه وحسن كلامه وكذا وكذا، يؤثر على الناس بكلامه ثم يتبعوه فيأتي إليكم فاتحا مقاتلا، ليس هذا برأي. فقال أبو جهل عليه لعنة الله:
الرأي عندي هو أن يجتمع 10 من فتيان قريش، كل فتى من فخذ من قريش، ويعطى كل واحد منهم سيفا فيترصدون له، فإذا خرج من داره ليلا ضربوه ضربة رجل واحد فيتفرق دمه بالقبائل فلا يعرف من الذي قتله بعينه، فيرضى بنو هاشم بالدية ونعطيهم ما شاءوا من المال. فقال إبليس اللعين: الرأي ما يقول هذا الفتى، هذا الرأي، لأنه يرى في هذا الخلاص من محمد صلى الله عليه وسلم. أما الأمور الأخرى الأولى ليس فيها خلاص، هذا فيها خلاص نهاية. الرأي ما يقوله الفتى. فاتفقوا على هذا وأعطوا 10 من الشبان كل واحد سيف، وترصدوا له وهم يرونه في فراشه عليه الصلاة والسلام مع كوة الباب، ينظرون إليه في فراشه. فلما خرج عليه الصلاة والسلام معه الله جل وعلا، ألقى الله جل وعلا عليهم النعاس والنوم كلهم، وأخذ عليه الصلاة والسلام شيئا من التراب وذره على رؤوسهم ومشى، وخرج عليه الصلاة والسلام في طريقه للهجرة. فهم ظنوا أنهم أحكموا هذا المكر، وأنهم يريدون بذلك القضاء على محمد قضاء نهائيا، وعزموا بالخلاص منه. فالله جل وعلا معه أنقذه منهم، ومر عليهم وهم يرونه أولياء، لكنه مر عليهم فلم يتحركوا، وذر على رؤوسهم التراب وعبر من بينهم عليه الصلاة والسلام. يقول الله جل وعلا هنا: وقد مكر الذين من قبلهم، يعني ليس المكر خاص بهؤلاء كفار قريش مكروا بمحمد صلى الله عليه وسلم، لا، هذه سنة الله في خلقه. الكفار يريدون المكر والخديعة برسل الله وأنبيائه، والله جل وعلا مع رسله ومع أنبيائه يكلأهم ويحفظهم ويمنع عنهم هذا الكفار. فليس مكر كفار قريش بك الوحيد من نوعه أو هو الأول حتى يستغرب، فهم مسبوقون إلى ذلك. وقد مكر الذين من قبلهم. فالمخلوق إذا أراد أن يمكر بمخلوق ممكن يخفي عنه ما يريد ويظهر له المحبة والإلفة حتى يخدعه، لأنه يخفى عليه الأمر. لكن مخلوق يريد أن يمكر في مواجهة فعل الخالق جل وعلا واطلاعه، هذا محال. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. المكر الحقيقي الذي يطيح بالممكور به هو مكر الله جل وعلا بمن أراد سبحانه وتعالى أن يمكر به. والمكر فعل، وليس كل الأفعال يشتق لله جل وعلا منها صفات، فنقول الله جل وعلا يمكر بأعدائه، ولا نشتق من هذا الفعل صفة لله جل وعلا، فلا يقال جل وعلا الماكر، وإنما يقال
يمكر ولا تطلق هكذا إلا بإضافتها إلى من يمكر به، يمكر بأعدائه، يمكر جل وعلا لأوليائه يعني في صالحهم. فلله المكر جميعا، المكر الذي يطيح بالممكور به هو المكر الذي يصدر من الله جل وعلا لأعدائه حقيقة. فلله المكر جميعا. لما يعلم ما تكسب كل نفس، لأنه جل وعلا يعلم ما تكسب كل نفس. المخلوق إذا أراد أن يمكر بآخر يختفي عنه بشيء ما ثم ينفذ ما أراد. من أراد أن يقتل شخصا مقبلا اختفى عنه وأطلق عليه، اختفى عنه لأجل أن لا يرى حتى يقرب منه ويقضي حاجته منه، أو يسوق يستجر حتى يوقعه في الهلكة. هذا فعل مخلوق بمخلوق، لكن الله جل وعلا يعلم كل شيء، لا تخفى عليه خافية. السر عنده علانية، وما هو أدنى من السر حديث النفس عنده علانية جل وعلا. فإذا وسوست نفس المرء له بأمر من الأمور علمه الله جل وعلا. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يعلم ما تكسب كل نفس جل وعلا. ما دام أنه جل وعلا يعلم ما تكسب كل نفس فما يستطيع أحد أن يمكر به جل وعلا ولا بأوليائه، ما يستطيع، لأن الله جل وعلا يرى مطلع عليه ويعلم ما في نفسه. يعلم ما تكسب كل نفس يعني ما تفعله كل نفس من خير وشر، حيلة أو خداع أو عمل صالح، شيء طيب يؤجر عليه أو شيء خبيث يأثم به، لا تخفى عليه خافية جل وعلا. إذن فالمكر يصلح بين مخلوقين فيما بينهما. أما مكر مخلوق في جانب الخالق جل وعلا فهذا عاقبة المكر تعود إليه، كما قال الله جل وعلا: وإن يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك يعني يحبسوك أو يقتلوك أو يخرجوك ينفوك من بلادهم ويمكرون، هم مكروا، ويمكر الله والله خير الماكرين. ويقول جل وعلا: ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. سيعلم وسيظهر الأمر، سيظهره الله جل وعلا من تكون العاقبة له. هم كفار قريش آذوا النبي صلى الله عليه وسلم أذى شديدا وضيقوا عليه وعلى أصحابه بحكمة يريدها الله جل وعلا. ثم خرج الصحابة رضوان الله عليهم واحدا تلو الآخر مهاجرين مستخفين، وخرج
النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بهجرته إلى المدينة عليه الصلاة والسلام، والصحابة رضي الله عنهم هاجر أولهم هجرة إلى الحبشة، ثم هاجروا إلى المدينة، ويظن الكفار بذلك أنهم يخرجون المسلمين وأن الدار مكة تبقى لهم وتستمر دار كفر، فليس الأمر كذلك، وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. هذا القول قبل فتح مكة، وعيد من الله جل وعلا للكفار وبشارة للمؤمنين بأن العاقبة لهم. وسيعلم الكفار أو الكافر، أي كافر، أو كافر بعينه كأبي جهل، والعبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب.